السلام عليكم، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون عافيتك؟ شو اسمك؟ علي جعفر. علي جعفر. على قلبي. احنا قناة سادة الهندية. على راسي. برنامج جاوب واربح. على راسي. عندنا اسئلة. اي. اذا تفوز تاخذ جائزة، جائزة مقدمة من مجمع تكيس سنتر. على راسي. المواد المنزلية، يسلم راسك. علي جعفر ابو حسين. بعد قلبي. بيش الباقة؟ هسه انت جاي تسال على الباقي لو إيه، على بيش الباقة جاي نسألك، جوز ناخذ جوز نشو والله. خضرة خضرة 250. لا لا. والله هدية هلا بيش. قيمة كلش. ليش رايد ابو ليش رايد؟ عين الخضرة 5,000، شيل 10,000، مو؟ شيل. ايه يلا وياي. وياك. اختار لي رقم من 1 ل10. 1 2 3 4 6. 5. رقم 6. رقم 6 تقول لي 5 مرات. كعب العكبنكب وبيض الحدرنج. شلون؟ كعب العكبنكب وبيض الحدرنج. هسه انت غلطت بيها. شلون بالله؟ اقراها عدل. حمى ماي ماكو، شو نسوي بهالحال؟ كعب العكبنكب وبيض اقراها عدل. الحدرنج. عيب. عفوا بعد ولا شاب وعيب هذا الحكي. شو لك علاقة؟ خمس مرات؟ هاي يعني كعب كعب العكبنكب وبيض الحدرنج. كعب حق. بس طيني مجال. يلا. كعب العككنبب. ايه انت تجيبها صحيح احسن من شلون أنا والله؟ قريتها غلط. والله. من يلا. قال لك انا اجيبها صحيح مو صحيح؟ والله. كعب العكبنكب وبيض كعب الحدرنج. العككنبب. خرب ليسك. إيه؟ أما أمي كبنكب. ردعت أمك. انا اعطيك هديه والزهرة بس. احبتي المشاهدين، باقين وياكم في هذه الحلقة من برنامج جاوب واربح. علاوي ما قدر يجاوب، خليكم ويانا. ترسنا مي علاوي.